قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وفي رواية أخرى: ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن. ولهذا ينبغي لكل مسلم الحرص على تحلية أولاده وأنفسهم بحلية التعليم الديني مع التعليم الدنيوي العصري، وذلك إنما يكون بإرسالهم إلى المدارس المعتنية بالتعليم الديني. إن تحلية الأبناء بحلية التعليم الإسلامي والعصري سيكون ذريعة لنفع الإنسانية جمعاء. فنظرا إلى هذا الهدف السامي، مؤسسة دينيات الخيرية تبذل قصارى جهدها في تنظيم الكتاتيب لقصد تعميم مبادئ الإسلام والتعليمات الخلقية في ضوء القرآن والسنة على أفراد المجتمع من الأطفال والرجال والسيدات. في هذه الكتاتيب سيتمكن الطفل من تعلم ضروريات الإسلام مع مواصلة التعليم العصري بإعطاء ساعة واحدة، ويكون حافظا أو عالما بعد إعطاء مدة تامة غير ساعات التعلم الرسمي إن شاء الله. ومن المعلوم أن مؤسسات العلوم العصرية قد أسست على نظام أحسن، وهو النظام الذي يعتمد على 4 أمور أساسية: الأول المقرر الدراسي، الثاني المنهج الدراسي، الثالث النظام، الرابع المراقبة. لذلك أدخلت هذه الأشياء ال4 في الكتاتيب المنظمة التابعة لمؤسسة دينيات. تعرض أمامكم ميزات الكتاب المنظم موجزا: الأول المقرر الدراسي الموثوق به، الثاني التعليم على مستوى الصفوف، الثالث الأساتذة المهرة، الرابع التعليم بطريقة ودية بدون الضرب، الخامس التعليم الجماعي مع توفير السبورة، السادس البيئة النظيفة والجو الصالح، السابع الزي الإسلامي الموحد وبطاقة التعريف والحقيبة، الثامن تنظيم أوقات التعليم بحيث تكون في أوقات راحة الأطفال والرجال والسيدات، التاسع عقد الاختبار للمقرر التعليمي، العاشر عقد الاحتفال السنوي، 11 فرض الرسوم بقدر معقول يجعل الكتاب مكتفيا بنفسه، 12 مراقبة الكتاب. إن مؤسسة دينيات قامت بإعداد المقرر الدراسي المناسب على مستوى الأطفال والرجال والسيدات تحت إشراف العلماء الكبار، وهذا المقرر الدراسي مشتمل على ساعة واحدة، وذكرت فيه النصوص بعد البحث والتحقيق مخرجة ومعتمدة على الكتب المعتبرة المشهورة. ومن أهم ميزات هذا المقرر أنه لا يتعرض للمسائل الخلافية، ويكتفي بعرض العلوم الدينية الضرورية في طريقة إيجابية. وقد قامت المؤسسة بترجمة هذا المقرر إلى لغات هندية ودولية متعددة قاربت 18 لغة، كما قامت بإعداد المقرر الدراسي لتعليم المكفوفين وفق نظام برائل أيضا. في هذا المقرر 5 عناوين أساسية: الأول القرآن الكريم، الثاني الحديث النبوي الشريف، الثالث العقائد والفقه، الرابع التربية الإسلامية، الخامس اللغة. تستهدف المدرسة المنظمة تربية الأطفال وتأسيس مجتمع صالح خال من الكراهيات، لأن أطفال اليوم هم رجال ونساء في وقت قادم، وهكذا تجري السلسلة إلى الأبد. فعلينا أن نعزم على تعلم أمور الدين وتبليغها إلى الناس لنيل النجاح في الدنيا والآخرة. قد تم تحميل تطبيق دينيات مكتب آب على بلاي ستور، فيمكنكم تعلم إدارة الكتاب بتنزيل التطبيق عندما سنحت الفرصة. ويمكن تنظيم الكتاتيب وبثها في أي مكان للمسؤولين بتفريغ ساعة واحدة من الأسبوع. تقبل الله خدماتنا وجعلها ذخرا للآخرة، آمين. مؤسسة دينيات تشكر لكم شكرا جزيلا على استماعكم لنشاطاتها، فجزاكم الله خير الجزاء. للحصول على المعلومات بالتفصيل اتصل بنا على الهاتف على هذا الرقم: 0222 30
5111. وقم بزيارة موقعنا على الإنترنت www.diniyat.com. وشكرا.